Audio Jungle. السلام عليكم بنات، كديرين؟ لاباس عليكم؟ اش تعاودوا؟ كلشي مزيان؟ ايوا الحمد لله. كنبداو الفيديو ديالنا بالصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين. هنا البنات بغيت نشارك معكم واحد الفيديو خفيف ظريف. كنا غاد لواحد الخطبة ديال بنت خالتي وداك الشيء عارض علينا، وهنا البنات هبطت عند الوالدة كنوريكم شنو لبست. لبست البنات هاد القفيطين ديال جوهره تحت جلابتي، تمشيت ليا عادي حيدت الجلابه وبقيت غير بالقفيطين لتحت. ايوا قلت نوري البنات اشنو لبست، واخا البنات مع تليفون ما بانش داكشي، ما بانش الجلابه. وهذه البنات اختي حتى هي بالحق ما دايرة خطبه خفيفة وداكشي غير حنايا والناس ديال العريس، ما كاينش البنات زعما الناس بزاف ولا هذا، حنايا وصافي. البنات وزيت هاد الصويك وهو الصنيديله ديالو عندي بحالكم خليهم من المناسبات وداكشي، هزيته هو ودرتو هو الصنيدله ديالو وصافي. البنات هنايا سميتو جابوا الدفوع. شديت لكم هاد اللقطة هي الاولى، وعاد باش تاني صورنا على برا ملي كانوا جايبين مطلعين جابوا لها داكشي تبارك الله غزال. الله يعمل سيدي ربي يكمل عليه ويكمل على جميع البنيات والوليدات واللي كيتمنى شي حاجة زوينة الله يوصلوا ليها والله ييسر لهم حياتهم جديدة ان شاء الله، وتكون وجيبوا الشبليات يلعبوا عليه، وجيبوا الشبليات يلعبوا عليه، وهم الريح، وهم الريح، وهم الريح. وصافي البنات هنا حطوا لينا اتاي، مشينا حنا قبيل شربنا اتاي وجلسنا معاهم شوية وتحدثنا وضحكنا شوية وهذا. وعاد البنات هنا جاو الناس وداكشي دخلوا الخطبة ديال البنت وداكشي وصافي. وهنا الوالدة راه هي اللي سايرة كتصاوب لينا في اتاي، الله يخلي لكم والديكم. ما كاينش بزاف، غير ما تيش 10 الناس ولا شنو، العيادة غير جوج طبلات، طبله للرجاله وطبله للعيالات صافي. داكشي كان داز البنات خفيف ظريف. ان شاء الله حتى العرس عاد باش غدير لها العرس في القاعة، ويكون ان شاء الله عرس زوين. الله يكمل على جميع البنيات وجميع الوليدات ويسهل عليهم يا ربي. غتدير لها عرس زوين ان شاء الله، يفوت رمضان وهذا. درك البنات ما يعني بقى داز الحال وهذا، وجات عيش الشتا والبرد دابا ما بقى عراسات وصافي البنات. وهنا حطوا لنا شوية ديال الفاكهة وداك الشيء التقاليد راه. تبارك الله راه كلشي، يعني راه كلشي عارفه، والخير راه في ديوركم. قلت نشارك معكم يعني الطقوس ديالنا حنايا والاجواء ديالنا حنايا. وصافي البنات، هادو حليوات اللوز. جابت هاد، كاين هاد الطيافر ولاو البنات زوينين، كي يعني كتكوموندي، كتشوفي السيدة اللي غتصاوب لك الحلوة وهذا، صافي كتكوموندي عندها، كتجيب لك الحلوة مقاده مصاوبه هذا. وصافي البنات، هنا جينا للعشاء، داروا بسطيله، خدات بساطة الكبار، دارت هذيك 45 البنات، يعني ماشي صغيرة صافي، وبنادم ما قدش ياكل مع صافي. جا داكشي متابع ديك العشية، جا داكشي متابع، بنادم عار كي صافي كينقب صافي ويحيد، ما قدرش بنادم يعني ياكل بزاف وهذا. وهنا البنات راه بنادم سير كنفترسو، شحال ضحكت. قالت لي بنت خالتي وانتي صوري ملي كان مقاطب سير، قلت لها سيري فحال فحال، مالنا ما غاديش ناكلوه، والخير راه في ديوركم البنات. وهنا كان يعني هادي صافي، هنا تركب الخواتم، دار داكشي زوين، يعني كلشي داز داكشي خفيف وهذا. وهنا الحليوه وصافي، ودرنا لها دوزت تركب الخواتم وهذا. واش غنقول لكم البنات، الله ييسر الجميع، هذا هو اللي غنقول لكم. وهنا البنات شاركت معكم هذا الفيديو خفيف ظريف، وقلت نشارك مع البنات علاش لا، واخا ما بقيت طليت عليكم بهاد اليومين حتى شي فيديو، داكشي كان المهم الظروف ماشي هي هذيك وهذا. راكم عارفين البنات بعد نوبه الخاطر ما كتكونش دايرة، صافي كتسديري كلشي والله. وصافي البنات، هنا خرجنا كيفرقعوا دوك سميتهم، ما عرفتش انا شنو هما، عرفتي شدوا ولد خالتي كيفرقع فيهم في السما. وهنا البنات كنخليكم يلاه.